كلما أنظر إلى طريق الطف أرى زينب وهي على ناقة هزيلة ويحدوها شمرا. هناك سؤال يطرح نفسه نظرة تعجب، فعلا هذه زينب بنت علي أخت العباس؟ شنها زينب هاي بنت حامد دخيل. بس عجيبا نشوفها بلا يا أهل، كون أخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتت. شنها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبا نشوفها بلا يا أهل، كون أخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتت. هي زينب هاي عن ناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل، بيها هيبة حيدر وزعل تشفي، وبيها صبر حسين لاح ويا الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل، وكان راس حسين ذاك العالرمح، او هذا يا سيف الذبح خير العمل. وين 7 القنطرة و7 الطفوف؟ اش صبر الراس على رمحه وما نزل، بعينه من شاف الشمر صوته ينوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. هي زينب هاي عن ناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل، بيها هيبة حيدر وزعل تشفي، وبيها صبر حسين لاح ويا الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل، وكان راس حسين ذاك العالرمح، وهذا يا سيف الذبح خير العمل. وين 7 القنطرة و7 الطفوف؟ اش صبر الراس على رمحه وما نزل، بعينه من شاف الشمر صوته يلوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الشفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الشفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني ظلت بين شتال الحسين وبين سلاب الربا بحضن الفشل، بس على عناد الوقت وش ما يدور، ما تهبط راس هربات الفحل. هي زينب ما يغيرها المصاب، ان كان عناقه وذا فوق الجبل، هي زينب.